اخيرا رجعنا للسيرفر، اخيرا رجعت لمنطقتي بعد رحلة بالكهف استغرقت 4 ساعات. من هاي ال4 ساعات قدرت اجمع stack diamond و13 حبة. طبعا دخلنا انا ومنتظر خلف الكواليس، لان قلت المنتظر انت يعني ما عندك دروع diamond وادوات، فروح للكهف، وانا رحت وياه وجمعت stack و13 حبة diamond. راح انطي المنتظر نص، لان هو بعده بالبداية يا شباب، بس iron عنده، وحتى نتجهز نروح للتنين، يعني هاي السوالف ونطور نقدر. حلو، اول شيء خلي اعدل ال inventory، لان مثل ما قاعد تشوفون هوسه وموارد هواي. هنا لقيت كتاب fire protection IV، لقيت spawner مال زومبو، ولقيت هذا الكتاب. جبت gold، نحتاج gold، جبت ثلاث ستاكات gold، لان شو اسمه، اذا تتذكرون عندنا هاي المزرعة مال قرويين اللي بيها الجزر، من خلال هذا الجزر راح نسوي، والله انترس ال chest، يعني جزر هواي صاير. المهم راح نسوي golden carrot، يعني جزر الذهبي، على مود يفيدنا احسن من هذا الاكل. هذا بيت هم اريد افلشه، لان والله بيه ذكريات مو حلوه، وكل ما نرجع للسيرفر نسحب، ويعني هيك احسه بيت نحس. هذا شو يسوي القروي هنا؟ بس راح احبسه، خاف نحتاج قروين. اي، راح اخليه هذا القروي لان نحتاج قرويين نقايض وياهم بالكتب. طبعا راح اسوي لي سروال، لان ما عندي سروال، تكسر بالكهف يعني من الوحوش، واسوي لي boot، واذا كفن سيف اثنين و shovel واحدة، هاي ثلاثة النا. وآلة التطوير اريد اسوي لنا واحدة اثنين نبيها انا ومنتظر. والله خلينا نشوف ايش قد تكلف هي diamond. اتوقع diamond واحدة، مو هاي؟ دايموندتين. حلو، هاي آلة التطوير. حلو، هذا 61 diamond، راح اقسمها بالنص، منتظر الى 31 وانا الي 30. حلو يا شباب، لان هو قلت لكم بعده بالبداية يعني، وساحب على السيرفر، يعني صار له سنة تقريبا. المهم راح اخلي له هاي 31 diamond. طبعا جبت كتب، فاللي راح اسوي مكاتب يعني من هاي ال bookshelf. فاحتاج قد والله ما ادري، اتوقع تحتاج اربع حبات obsidian، فراح اجيب اربع حبات، واذا احتاجت بعد اكثر ارجع اجمع، ماكو مشكلة. طبعا سيرفر Friend Craft او اصدقاء كرافت، بس انا منتظر. اتوقع راح اضيف بعد اعضاء ويانا حتى نقدر نسوي spawn ونبني محلات، يعني هيك يصير لنا واهس، لان بس انا منتظر يا شباب والله واهس ماكو وملل السيرفر. فراح احاول اجيب لي بعد عضو او عضوين او ثلاثة، اللي يحب ينضم لنا، بس يكون ما يخرب وثقة ومحترف شوية، يعرف يبني، يعرف يلعب، خليه يراسلني بالديسكورد وانا اجاوب عليه. انا منتظر هسه بعطلة صيفية، صار لنا شهر او شهرين تقريبا نلعب من بدت العطلة. قال لي حيدر وين سيرفر اصدقاء كرافت؟ قلت له ما هو انمسح، حرامات. قال حرامات، ايش راح نسوي هسه؟ ايش راح نلعب؟ ما ادري قلت له. فاستمرينا شهر تقريبا ونص نلعب، الى حين جيت انا طبيت على موقع السيرفر، تذكرت مسوي طبعا هو السيرفر انمسح تلقائيا وحده، مو انا مسحته، الموقع مسحه، لان عفناه يعني اشهر طويله وانمسح وحده. ف دقيقة خلي اشوف هاي شلون تنصنع آلة التطوير. اي شباب، خلي اكمل لكم. فانمسح تلقائيا وحده السيرفر. تذكرت اني قبل لا ينمسح، لا مو هيك هيك، قبل لا ينمسح السيرفر، قبل لا ينمسح بشهر سويت له نسخة احتياطية. فاتذكرت انا سويت للسيرفر نسخة احتياطية، ورجعت على الايميل اللي رابطه بالسيرفر، والحمد لله لقيت النسخة الاحتياطية الان مسوية، والحمد لله رجع السيرفر، وهسه صار لنا واهس. بس قلت لكم نحتاج اعضاء. حلو، فاللي ينضم ويانا بس يكون ما يخرب ويكون ثقة وهاي ومحلات، حتى يصير لنا واهس ونسوي. المهم مبدئيا آلة التطوير راح اخليها هنا جنب بيتي. حلو، راح اخلي هنا، ان شاء الله يطلع ابو level 30. هاي المكاتب راح اخلي واحد، حلو، اثنين. اوه، احتاج بعد يا عيال، ما حسبت حساب اللي انه نخلي فوق هاي بعد وحدة. يلا هسه راح ارجع اسوي. okay، خلينا نشوف هسه ايش قد صار هذا. 20، nice. بس احتاج بعد كتب فوق هذا نخلي. جبت بعد كتب، راح نخلي بهذا الشكل فوق هذا المكاتب، نخلي بعد مكاتب. حلو، هسه يا رب يا رب تطلع آلة ام level 30، يا رب، بسم الله. حلو، اخيرا يا شباب كملتها. بس قلت لكم هاي مبدئيا هيك راح اخليها، بعد راح اسوي لها design للمكتبه، يعني اشيلها منها. حلو، فهسه لازم نطور دروعنا، وعندي XP 34. طبعا لقيت انا spawner زومبي ذاك، سويت له علامه. يبعد علينا 900 block. حلو، لقيته بس بعد ما مرتبه، يعني راح نجيب lapis lazuli. حلو، ونروح نطور اللي نقدر عليه. خلينا نطور chest plate، يا رب تطلع لنا protection ivy. let's go، بسم الله وياكم. تطوير حلو، protection thorns unbreaking، let's go. هاي اول تطويره، صار level 31. للاسف جيب ال boot، blast protection ivy، let's go، بسم الله بسم الله بسم الله. blast protection و unbreaking، لا بأس. ظل عندي 28، يعني ما اقدر اطور ام 30، فراح اروح اجمع XP ونطور البقيه. اخيرا كملت ال spawner اللي قلت لكم عليه. هسه ايش راح اسوي؟ راح اجمع XP من هذا ال spawner. هذول اول اثنين، ابلعوا ابلعوا لك ابلع. خلينا نشوف، راح اظل مأفك هنا على ما اجمع لي XP، يعني عدد كويس. وهسه انا جاي استخدم iron. ليش؟ جاي اقتصد بالموارد ال diamond حتى ما ينكسرن، لين ما اريد اصرف ال diamond بسرعة ويخلص وارجع للكهف. انا استوني طلعت من الكهف وتعبت بالتجميع. هذا ال villager اللي حبسته منتظر، خلى هاي الوظيفة مال الكتب بس يجرب، يعني يشوف يا كتاب يطلع لنا، وطلع لنا mending بالصدفة من اول مره، مو؟ اي. من اول مره. فهسه راح نتقايض وياه، اشترينا من عنده ب10 emerald هاي المكتبة على مود يظل الكتاب ثابت، وبعدين انا احوله الى zombie villager وحتى يرخص لنا هذا الكتاب وندمجه بهذني، ومن خلاله نقدر يعني نصلح هذني بال XP. جبنا هذا القروي، هم يبيع unbreaking، هم راح يفيدنا. هسه راح نقله بال minecart اوديه يم ذاك القروي. طورنا chest plate وطورنا ال boot، بس تطويرات يعني احسها متوسطه، لازم اضيف عليهن كتب. حلو، راح نطور ال helmet، يلا بسم الله. Respiration ما ادري شو اسمه، 3، let's go، protection، وهذا الثاني راح نجيب السروال، واخر شيء بالدروع unbreaking 3. حلو، وهنا protection 3 وهنا protection. راح ناخذ unbreaking 3، يلا بسم الله. what؟ بس unbreaking؟ تمزح. خلينا نطور ال pickaxe، efficiency ivy، يعني يخلي ال pickaxe سريع. يلا بسم الله بسم الله بسم الله، يا رب يا رب يا رب. لا شباب، pickaxe efficiency ivy، هذا بس unbreaking، شنو السالفه؟ شو اسوي بينا ذايج؟ طور ال axe، راح ينكسر اصلا هو. fortune، يعني تنطيني بال axe fortune، شو اسوي بها ال axe؟ يعني هو عكسها، اللي انطاني efficiency بال pickaxe وانطاني fortune بال axe. يلا خلي اطور السيف بدل ال axe. bane of high ivy، بسم الله. oh my god، شنو هالتطويرات الزفت؟ ان شاء الله تطلع لي تطويره زين. حلو، عندك unbreaking، efficiency و efficiency 1 هنا و efficiency 2. راح ناخذ ال unbreaking، يا رب ويا تطويره. بسم الله بسم الله يا رب. oh my god، اخ اخ اخ، تعبت راسي، حتى راسي ظل يوجعني. shovel، unbreaking، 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 ثلاثة unbreaking. نختار هاي، وبسم الله يا رب، بسم الله بسم الله بسم الله. oh nice، silk touch، efficiency ivy، unbreak، let's go. ال base الصغير، نجيب القرويين نحولهم الى zombie villager، بس لازم شنو؟ تخلي العالم او ال server على ال hard حتى يتحولون 100% وما يقتلهم الزومبي. اول شيء راح تخلي ثلاث بلوكات، تخلي piston هنا وتخلي redstone. حلو، آلة هي راح اسويها يعني النفر واحد، ال villager واحد. حلو، وتغطي ال redstone او تغلف البستن. تجيب هاي الوظيفة مال اي وظيفة انت تريدها، تخليها هنا. حلو، وتجيب lever تخليه هنا وتشغل ال lever، يعني بحيث البستن يصعد لي فوق. تصعد بلوكتين منا، بلوكتين منا، وبلوكتين هم منا، وبلوكتين منا. هنا راح تخلي طبعا شو اسمه الزومبي، نحتاج زومبي بهاي الآلة على مود يحول ال villager. تخلي glass بهذا الشكل، design ال zombie. حلو، واتوقع تصعد بعد بلوكه. اي تصعد بعد بلوكه. السقف مال الزومبي تغلفه على مود الزومبي ما يحترق بالشمس، يعني بالنهار. وتصعد بعد بلوكه منه. وهسه كل ما علينا نجيب ال villager. اول شيء قبل لا تجيب ال villager تسوي له درج حتى يقدر يصعد. هاي الفتحة راح تكون السقف لل villager، يعني اصل مال الاله هيك. حلو، اذا تريد تجيب ال villager هاي تكسرها وتسوي لها مثل الفخ. شلون؟ تخلي ثلاث بلوكات هنا وتخلي block هنا، هو من راح يجي يصعد يريد يجي على هاي الوظيفه، ولو هذول متوظفين يعني منتظر. المهم انت من تجيب لك villager ما عنده وظيفة راح يجي على هاي الاله ويطيح بهاي الحفرة، بعد ما يقدر يتحرك. خليت ال villager بال minecart وراح نقله عن طريق ال minecart، لان هذا اذا افتح له الطريق، افتح له يعني ال dirt، وهو يروح ما يروح للوظيفه. لان هو عنده وظيفه، هاي وظيفته ثابته، فراح انقله بال minecart. ادفعه من يمك. يلا يلا، روح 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 روح، يا رب تنجح الطريقة. دفعه بعد، حلو، حتى ما ينزل. روح يا ورع. هاك شوف نزل، دفعه، ها نزل. هسه كل ما علينا شو نسوي؟ لا لا، oh my God، لا تقول صح المندي. ايه ابو المندنج، انت شو نزلك جوا؟ شو تريد تسوي؟ تشي من عندي وهاي وقعت. لا مو منا، تجي منا عادي. صورها، هي صور. جاي يصور احلى لقطة بالعالم، لا بالقارة. anvil عندك anvil؟ لا لا، ما نحتاج هذا. القاري يمشي على السكه، والله احنا قلشنا ام اللعبه. هسه جبنا هذا القاري وما عنده وظيفه، سويت له درج وهذا الفخ سويته له، راح يجي قبل على الوظيفة ويوقف هنا. هسه هذا القروي جبناه من قريه، تدري من قريه. هسه صارت الدنيا ليل، دنيا ليل. اي راح، عوف عوف. اي يلا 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 يلا، بطل بطل، احبك. دقيقه، حلو، طاح. يلا بس دقيقة اوقف. هاي صارت، شوف حبيبي. يلا خليني احقق. ها راح اعطينا انتاج. يلا طيب. ابلع، يلا بسم الله. الله يرحمك. شوف، يلا بسم الله. لا خطيه. بعد ولك. ايه اوه يلا golden apple. yep هذا عندي. هسه راح اذب عليه ال weakness، حلو، وانطيه golden apple. هسه راح انتظر 5 دقائق ويتحول لي الى villager، يرجع لي بس بسعر رخيص. بعد 5 دقائق تقريبا ورجع villager. خلينا نشوف هسه. حلو، يبيع المندق ب emerald eye واحدة وكتاب. شنو رايك منتظر؟ حيل حيل زين والله. والله راح يفيد. شوف 3 كتب مندق حصلت. والله اعتقد ان عندي كتب بالبيت. عندك 12 كتاب انت. حلو، بهذا تريد تصرفن كلهن على المندق؟ لا مو اخاف كتب اهم يعني تجينا. حاول تجيب لي 5. 1 2 3 4 5. شوف لي ال inventory كله كتب انترس. ظل هذا واحد زياده. هاي خلص ال emerald عندي. شوف الكتب شباب بالهبل. راح ادمج مندنج ويا ال chest plate. راح ندمج على ال helmet. هذا ال helmet دمجنا عليه، ناقصنا بس unbreaking. عندي villager او ال unbreaking. حلو، بعد اخر كتاب ظل عندي المن وين اخلي؟ ها لل axe، لل pickaxe. اوه هيك والله خفت.